ومحمد السادس، وبغيت حقي ومحمد السادس. واتقي الله، اتقي الله الا كنتي علوي ولا كنتي من اصل الشرفاء، اتقي الله في حق هذا الشعب. بغينا حقنا وحشم على عرضك يا محمد السادس. بغيت حقي ومحمد السادس والعلوي والشريف، وبغيت حقي. راك ضيعتيني في حقي، راني مغربي وضايع في حقي، ما سمحتش لك يا محمد السادس. الا كنتي علوي، فينا هي الشرفه؟ فينا هما اولياء الله؟ راك ضيعتيني في حقي، راه عندي الوليدات وجاي العيد، باش غادي نعيد العيد؟ كيجا ما عمرني ما شفت فيه اللحم، ما عمرني ما شفت اللحم. اللحم عند الجزار ما عمرني ما وصلت ليه، اللحم عند الجزار ما عمرني ما تقديت ليه. راه شوها محمد السادس، راك شويتي عراضك وشويتي البلاد يا محمد السادس. راه ما تعجبوش المغاربه، كلمة الحق حق. راه محمد السادس شفار، اكبر شفار، شفار الشعب سنين وسنين هو محمد السادس. واكبر شعب ضايع على وجه العالم هو المغرب، واكبر شعب تيتحكم فيه الامن الوطني هو المغرب. راه كلشي هاد المحلات هادو تيتحكم فيهم الامن الوطني. كلشي بغى يردني انا مفسد، ولكن نتوما تتعرفوني واش انا مفسد ولا ماشي مفسد. راه محمد السادس اكبر شفار، الوزارة اكبر شفاره. ما عمر ما غادي تغير هاد البلاد هادي حتى يتغير محمد السادس، حتى يتعاقب محمد السادس بمعنى اصح.